لو عندكم بتنجان ومش عارفين تعملوا بيه ايه وزهقتوا من الطرق التقليدية، انا النهاردة هعمله بطريقة جديدة هتعجبكم جدا ومش هتاخد اي وقت. انا اسمي انجي، متنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة. اول حاجة معانا تتبيلة بسيطة هنعمل بيها البتنجان قبل ما يدخل الفرن. استخدمت 3 معالق من زيت الزيتون، ومعلقة صغيرة من البقدونس الناشف، ومعلقة صغيرة فلفل اسود، ومعلقة من الملح. وبعد كده هنجيب البتنجان وهتقطعيه من النص، بس هتحافظي على الراس بتاعته زي ما هي، مش هتقطعيها، لان هي دي اللي هتحافظ عليه سليم وهو في الفرن. وبعد كده هنجيب التتبيله اللي عملناها وهتدهني بيها البتنجان بفرشه لغايه لما تغطي البتنجان كله بالتتبيله، وهتسيبوه في الفرن على درجه حراره 190 درجه مئويه لمده 20 دقيقه، لغايه لما تلاقي وشه اتحمر تماما وقلبه استوى. ودلوقتي هنعمل حشوه بسيطه هنحطها على البتنجان بعد ما يستوى. اول حاجه معايا طماطم واقطعها مكعبات صغيره، وبعد كده هنضيف على الطماطم جبنه موتزاريلا. ممكن تستخدمي اي نوع من الجبنه الموتزاريلا سواء مبشوره او قطع، المهم تكون متقطعه قطع صغيره. بعد ما قطعناهم هنضيف نص معلقه من الملح وفص ثوم مبشور، وهتحطوا معلقتين كبار من البريد كرامز او فتات العيش او البقسماط المفروم. وده شكله بعد ما طلع من الفرن. هتجيبي سكينة رفيعة وتعملي فيه شرايح طويلة، بس من غير ما توصلي للقشرة الأخيرة بتاعته من تحت، يعني تحاولي تعملي الخطوط دي من فوق بس. وبعد كده هنحط فيها الخلطة اللي احنا عملناها وهتحاولي توزعيها عليها. وانتي بتحطي الخلطة دي حاولي تزقي شوية بإيدك لتحت عشان الخلطة تدخل جوه البتنجان، وخصوصا لما الجبنة تسيح تبقى واصلة لغاية القلب من جوه. وبعد كده هتحطيه تاني في الفرن على درجة حرارة 190 لمدة 15 دقيقة بس. وقبل ما ندخله الفرن هنرش عليها بسيط من البرمجان من فوق الوش. وده الشكل النهائي. أكلة جديدة وسهلة ومش هتاخد منك وقت، والطعم فعلا طيب. لو عجبكم الفيديو متنسوش اللايك والشير والاشتراك في قناتي على اليوتيوب، واشوفكم في وصفة جديدة.